سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. لحقوني بزاف تعليقات وطلبتوا مني التكملة تاع الفيديوهات تاع فندق ريفيرا اللي كنت جوزت فيه العطلة الصيفية تاعي مع العائلة تاعي اللي متواجد في سوس. بزاف منكم اللي قلتوا لي باللي اخترنا هذا الفندق بعد ما شفنا الفيديوهات تاعك، وقلتوا لي رانا متحمسين نكملوا باقي الفيديوهات. Donc تحت الطلب تاعكم والالحاح تاعكم اني كملت حطيت لكم التكملة تاع الفيديوهات السابقة. Donc la journée هذه كنا فطرنا مع الصباح، حبطنا باش ناخذوا le petit déjeuner تاعنا. كانت هذه هي الاطلاله تاعنا اللي نخرجوا اللي تقابلنا juste ما نخرجوا من ال couloir. Donc كنا خدينا le petit déj، حبطت مع الاطفال، حبطنا la piscine مع الصباح. D'habitude حنا نبداو الصباح ب la piscine ومن بعد vers la fin de journée، على جال سخانه كيما تعرفوا اشعه الشمس تكون بزاف قاصحة في la journée، نعاودو نحبطو la piscine en fin de journée. و des fois le contraire، des fois كنا مع الصباح نبداو ب la plage ومن بعد نكملوها ب la piscine. C'est selon la température تاع داك النهار وعلى حسب كيما قال الاحوال الجوية. Voilà، donc هنا درت لكم جولة خفيفة كيما موالف، درت un petit tour في la piscine وراني رايحة ندخل دركا للفندق نوري لكم كامل واش فيه. Donc هنا رانا في la réception تاع الفندق. Le couloir هذا راهو يجيكم juste مع la réception à gauche. تمشيو في le couloir هدايا، le premier bureau راح تلقاو لي يدير لكم change تاع l'euro، au cas où سحقيتو ديروا change، ما كان لاه déplacer لهادوك les bureaux de change اللي تلقاوهم برا. Donc في l'hôtel هاد الخدمة راهي متوفرة. هنايا كاينه une salle de sport، l'accès لهاد la salle il est gratuit. الناس اللي موالفين يمارسوا التمارين الرياضية تاعهم ما رايحينش يلقاو une difficulté، يعني ما رايحين يخلصوا، ما رايحين كيما قال يقطعوا التمارين تاعهم. La salle هادي راهي disponible، elle est ouverte toute la journée. اللي يحب يروح يدير التمارين تاوعو يروح يديرهم. هنا كاينه un salon de coiffure، الناس اللي يحبوا يروحوا يجوزوا directement يهضروا معاها، même les tarifs تاعهم. Ce qui est bien, c'est que هما عندهم les tarifs négociables. Par contre هنا كنتو بزاف demandيتو لي الا كاينه une piscine couverte، رحت نصورها لكم. وشنو malheureusement la piscine couverte ما كانتش تعمل، vu كانت سخانه والناس كامل كانوا يعوموا برا، donc ils ont pas trouvé l'intérêt باش يعمروها والناس تعوم فيها، parce que généralement في الصيف ما يستعملوهاش بزاف. Mais اذا كنتو رحتوا في الربيع ولا في فترة الشتاء، la piscine هذه راح تكون شغالة، puisque الحال برا البرد. Donc هاد la piscine راح تكون disponible على العام، à part في الصيف راح تلقاو اللي جايين في l'extérieur pour adultes et pour enfants. Voilà، mais quand même حبيت نصورها لكم باش تكون عندكم une idée وباش تعرفوا تاني بلي كاين مسبح داخلي، مسبح مغطى، ولا tout simplement للناس اللي ما يحبوش يexposيو روحهم برا، يحبوا يعوموا وحدهم à l'aise. Voilà، donc كي تخرجوا من المسبح هدايا راح يخرج لكم directement le spa. بزاف تعليقات جاوني قالوا لي حبينا نديرو massage، donc انا حابين نعرفوا est-ce que عندهم تما un spa. تونس معروفين ب les spas تاعهم، معروفين بجوده les massages اللي يديروهم. Donc في هاد الفندق راني صورت لكم le spa تاعهم وصورت لكم même les tarifs، يعني تقدروا تاخذوا une capture d'écran تصوروا les tarifs. هنا راهم حاطين le forfait شحال، وراهم حاطين chaque massage واش فيه exactement en détail. هاد la sortie هادية، donc كي تمشوها معايا في le couloir هذا رايحين تلقاو les jeux pour enfants. كاين même اللي يحبوا يلعبوا ال pétanque، كاين disponible لعبه تاع ال pétanque. كاين بزاف الناس كبار نعرفهم، رجال كبار يحبوا هاد اللعبة ويلعبوها بزاف، وهي لعبه شعبية. معروفة بزاف في الجزائر. Donc كاينه تما un espace وين يقدروا يلعبوا ال pétanque، وإلا كنتوا رحتوا زعما افراد عائله، يكون زعما هكذا العموم ولا الاخوة اللي يحبوا يلعبوا اللعبة هذه، تعرفوا بلي راهي متوفره. كاين un petit espace de jeux pour enfants، يعني الاطفال اللي يحبوا ما يعوموش tout simplement، يحبوا يلعبوا هادوما الالعاب تاعهم اللي راهم متوفرين déjà je pense partout في الجزائر. Voilà، يعني الاطفال تاعكم ما رايحينش يشعروا بالملل. انا قلتها لكم la dernière fois، الا حبوا يلعبوا les jeux هذوما وحدهم راهم disponibles، لا حبوا يعوموا في la piscine تاع صغار ويلعبوا ب les toboggans disponibles، لا حبوا يروحوا لل club kids، هذاك ال club تاع pour spécial enfants، راهو متوفر تاني. Voilà، بعد une journée complète كنا دخلنا la chambre، on a pris notre douche، استعفينا شويه، لحق وقت العشاء، حبطنا تعشيتا، وكان هذا هو العشاء تاع داك النهار. كانوا طيبوا الحوت، داروا des briks، spécialité تاعهم هما، كيما حنا عندنا في عنابة les briks يديروهم شوية حارين هما. Voilà، عاودنا حبطنا باش نروحوا نبداو السهرة تاعنا كيما كل يوم. Donc عاودت درت لكم جولة شوية لداخل في l'hôtel، وين la réception، côté تاع la réception وين ما صورت لكمش مع الصباح. Donc حبيتكم تشوفوا شوية الاجواء. كاين هاد l'espace، كاين un espace وين يسربيو فيه le thé مع العشيه، اللي يحبوا الناس يشربوا لاتاي مع العشيه. Donc كيما راكم تشوفوا l'hôtel من الداخل بزاف شباب. La réception elle est ouverte كي نهار كي الليل، يكون عندكم كاش استفسار، كاش مشكل في la chambre، كاش حاجة حبيتو تعرفوها، يعني الخدمة راهي متواصلة ومتوفرة كما يقولوا في la réception. Voilà، انا عجبتني بزاف l'architecture تاع l'hôtel، يعني حسيتها شغل un mélange ما بين le style tunisien، arabe وشوية turc، يعني انا حسيتها هكذا وما عارف. Donc نتوما قولوا لي في التعليقات رايكم في الديكور الداخلي تاع الفندق، est-ce que الفندق هذا عجبكم ولا ما عجبكمش؟ الناس اللي راهم لتما قولوا لنا، اللي رحتوا وزرتوه وجربتوه، قولوا لنا كيفاش كان الراي تاعكم، وشنو هما الانطباعات تاعكم، وشنو هما الحاجات اللي عجبوكم والحاجات اللي ما عجبوكمش، باش ناس واحد اخرين اللي راهم حابين يروحوا يزوروا هذا الفندق يستفادوا. كاينين حاجات بالك انايا يعني ما remarquيتهمش، فيدونا بالتجارب تاعكم، هكذا الناس واحد اخرين يستفادوا. وقولوا لنا تاني كيفاش جاز le séjour تاعكم تما، كيفاش جوزتوا العطلة تاعكم تما. كاين بزاف الناس نعرفهم يحبوا يروحوا في septembre، parce que الاسعار في سبتمبر رايحين ينخفضوا بصورة معتبره كما يقولوا. تاني كاينين بزاف الناس اللي ما قدروش يخرجوا en congé le mois d'août، يعني كان لازم عليهم يخرجوا في سبتمبر. كاينين بزاف اللي استناو، اللي يعني كي تلقاو الخبر تاع تمديد العطلة المدرسية الصيفية حتى ل 21 سبتمبر، يعني باش يكون الدخول المدرسي، ils ont profité l'occasion، قالوا وعلاش لا لا نروحوا لتونس، puisque الاسعار تنخفض في le mois de septembre. يعني حنا المرة الاولانية كانوا قالوا لنا باللي الدخول المدرسي حيكون الاسبوع الاول، ومن بعد كي زادوا مددوا العطلة هذيك، ويعني الاجل تاع الدخول المدرسي راح حتى ل 21 سبتمبر، 21 سبتمبر، يعني هذا ساعد العائلات اللي ما كانش عندها الوقت بالك باش تسافر، ولا ما قدرتش تغتنم الفرصة باش تسافر في شهر جويليا ولا شهر اوت، اداو العائلات تاعهم وقرروا يروحوا في شهر سبتمبر. وكاين بزاف اللي بلا هادشي كامل دائما العطلة تاعهم يدوها في سبتمبر على جال الاسعار اللي ينخفضوا في شهر سبتمبر. Donc الناس اللي تروح في سبتمبر، خلوا لنا تاني رايكم في التعليقات وقولوا لنا est-ce que في اوت خير ولا في سبتمبر خير، وشنو هو الفرق ما بين اوت وما بين العطلة في سبتمبر. قولوا لنا تاني est-ce que l'hôtel تاني يكون معمر في سبتمبر. انا jamais ما رحت له في سبتمبر، ما نكذبش عليكم، toujours ناخذ من le 15 سبتمبر، من le 15 اوت حتى la fin août. Voilà، donc كيما قلت لكم كنا تعشينا، خرجنا، on a assisté شوية للسهره تاع l'hôtel. قلت لكم كل يوم في الليل كاينه سهره، يبداو السهرة تاعهم ب les enfants، يديروا لهم الاغاني تاعهم. كاين des enfants اللي هنا يحبوا يلعبوا ال foot العشيه، يحبوا يلعبوا بال ballon، donc يقدروا يلعبوا العشية بالبالون. تسمع الدراري اللي يحبوا يجيبوا البالون تاعهم او كاين un espace وين تلعبوا. قلت لكم الاطفال اللي يحبوا الاغاني هادوك، يحبوا يحضروا هادوك الحفلات spécial enfants، السهرة تبدا ب les enfants، يبداو toujours بها. والناس اللي ما تحبش تحضر السهرة وما تحبش تخرج برا تاني، يقدروا يقعدوا في la piscine في الليل في ال calme، وراهم قاعدين ومقصارين كيما يقولوا، شيخين. Même هنايا في الليل لازم تعرفوا بلي هذاك le bar تاع la piscine راهو ouvert، راهو مفتوح حتى ل 12 تاع الليل. يعني même في الليل تحبوا تسهروا هنا في المسبح تاع الفندق، le bar هذاك راهو خدام. تقدروا تدخلوا تاخذوا مشروبات voilà à volonté، كيما قلت لكم بصفة مجانيه. Voilà، هنا كانت بدات السهره، العائلات كامل تجمعوا يقعدوا هنايا يتبعوا السهره. كاين بزاف عروض يديروهم في الليل، انا ما صورت لكمش كلش باش تكونوا عارفين. يديروا بزاف les soirées و chaque soirée elle est différente على الاخرى، يعني ما كاين حتى السهرة تشبه الاخرى. ولا remarquيتو الناس اللي تكون في السهرة قريب كل يومين يتبدلوا، parce que كل يومين يجوا ناس جدد ويجوا زوار جدد، que ce soit الاجانب ولا الجزائريين ولا التونسيين ولا اي جنسية اخرى. Voilà، donc قلت لكم سهره متنوعه، يعني الناس اللي ما تحبش تنتقل في الليل، ما تحبش تخرج برا، يقدروا يقعدوا في l'hôtel. حنا هذاك النهار كنا خيرنا نخرجوا برا، درنا جولة صغيرة في سوس. Comme هذا قلت لكم هذا اخر يوم جوزناه لتما، on a préféré نخرجوا في الليل. كيما راكم تشوفوا الاجواء في سوس، يعني سوس في الليل تحيا، في النهار ما عندكم واش تشوفوا فيها. في النهار سخانه، سوس درجه الحرارة المئويه فيها تتعدى 35 درجه، يعني في النهار ما تقدروش تخرجوا. Même واش راكم تشوفوا هكذا الحوانت فاتحين وكامل تلقاهم كامل مغلوقين في النهار. يعني اللي يحب يدير الجولة في سوس يخرج في الليل de préférence. وشنو كاينه شوية le problème تاع la circulation vu le nombre de personnes اللي يجوا يزوروا سوس، يعني سوس عليها اقبال شديد خاصة من عند الجزائريين. وانا ننصح الناس اللي يحبوا l'ambiance ما يروحوش لا من، يعني l'ambiance كبيرة راهي في سوس. كيما راكم تشوفوا على la gauche هنايا كاين هذاك كارتاج لاند اللي يحبوا الدراري يروحوا يلعبوا لتما، مدينة الملاهي تاعهم معروفة، الناس كامل يعرفوها. Voilà، هذه هي كانت الاجواء هذه. رحنا كلينا، on a pris des glaces. هذاك النهار كنا خرجنا سهرنا، درنا un petit tour بطونوبيل و on a pris des glaces en famille تما. Voilà، كاين même الناس يحبوا يديروا جولات بال caniche، كاين بزاف عائلات يحبوا يجربوا التجربة تاع ال caniche. ال caniche هذاك راهو متوفر. Voilà، donc الناس اللي يحبوا يديروا جولة في الهواء الطلق راهو متوفر. الاسعار كما قلت لكم في تونس في كل حاجة quel que soit، يعني à part le mall تاعهم تاع سوس، هذاك le centre commercial تاعهم، c'est des prix fixes. بصح كي تروحوا هكذا اسواق شعبية ولا حوانت برا ولا هكذا les activités دوك اللي يكونوا في البحر ولا، الاسعار كامل يتنيغوسياو، donc نتوما négociو حتى الاخر. Voilà، donc الفيديو الجاية تابعوها، راح تلقاو فيها العودة الى ارض الوطن. سلام.